أكلة بقى يا جماعة تاكلوها كده وتدعوا لي، والصرف كمان باين هنا، معلش حقكم عليا. المرة دي مش على قد الإيد قوي، بس عملتها على أصولها وفي نص ساعة بس. أول حاجة جبت طبق مشروم، خدت نصه بالظبط. ومعلش يا جماعة الناس اللي بتقول المشروم ما يتغسلش، أنا بغسل المشروم بس ما بغسلهوش كتير، يعني تحت المية كده أشطفه شطفة بسيطة وبقطعه شرايح كده. وبعد كده جبت بصلة متوسطة، بيضة بقى ولا حمراء أي حاجة عندكم، وقطعتها رفيع. هنا بقى المفروض إن أنا أجيب مثلا ريب آي أو أي حاجة، بس أنا الصراحة ما جبتش. جبت شرايح البفتيك العادية خالص وقطعتها زي ما انتوا شايفين كده، وكمان نشفتها من أي بروتين نزل منها. وهنا بقى جبت طاسة وعلى درجة حرارة عالية جدا، حطيت فيها قطعة سمنة كده، ولما ساحت واتأكدت ان الطاسة سخنت هبدأ بقى اديها كده صدمة من كل ناحية عشان تقفل المسام ما تنزلش المية وتبقى جوسي وجميلة. وبما ان هي شرايح بفتكر رفيعة قوي فمش هتاخد وقت خالص، يا دوب بس تتحمر كده وتاخد اللون الجميل ده خلاص. المفروض بقى ان انا كنت اتبلها قبل ما احطها واديها الصدمة دي، بس انا الصراحة نسيت، حطيت شوية ملح وشوية فلفل دلوقتي، سواء بقى قبل او بعد الاتنين ما يفرقوش. وهقعد بقى اكرر العملية دي لحد ما اخلص شرايح البفتيك اللي عندي كلها والطاسة خلاص تفضى، بس مش هنغسل الطاسة، هقولكوا هنعمل ايه. طلعتهم في طبق. هجيب بقى البصلة اللي احنا قطعناها في الاول واحطها على شوية البهاريز الجميلة دي عشان تديني اللون البراون كده او اللون البني الجميل ده. واقلب كده تقلبتين تلاتة، انا مش عايزاهم ياخدوا لون ولا حاجة، انا بس يا دوب هدبلهم. هنا حسيت ان المادة الدهنية قلت فرحت مزودة شوية كمان. بعد كده بقى هحط شرايح المشروم اللي احنا قطعناها في الاول خالص. عايزه اقول لكم ان المشروم ده يعني فوائده كتير جدا، واللحمه كمان، فالدنيا يعني هنا متظبطه على الاخر. بس اللي انتوا شفتوه دلوقتي ده ان انا برضو تبلتهم بشويه ملح وفلفل. وهضيف عليهم كمان دلوقتي شويه المشروم الحلوين اللي احنا قطعناهم في الاول، زي ما قلت لكم لازم يا جماعه نغسلهم، ما هو لازم يكون البياع مسكهم بايده واللي عباهم في اطباق مسكهم بايده. فلازم المشروم يتغسل، ازاي بس ما يتغسلش. اديتهم برضو تشويحه متينه كده. وبعد كده بقى هاكون محضرة كوباية شوربة مثلا مغلية أو كوباية مية، الاتنين واحد، بس أهم حاجة تكون مغلية، يا مية مغلية يا شوربة مغلية. وطبعا الشوربة متحيقة، ولو حطيتوا مية لازم تحطوا لهم برضو التوابل بتاعتهم، يعني شوية ملح وفلفل كده. هرجع بقى شرايح البفتيك اللي أنا حمرتهم أو اديتهم الصدمة المتينة دي، وهسيبهم بقى يستووا كده على درجة حرارة هادية مثلا نص ساعة، نص ساعة وخمس دقايق، هم شرايح رفيعة مش هتاخد وقت خالص. بعد كده هطلعهم في طبق، بس يعني هحاول انفضهم من اي مشروم او بصل، انا عايزه المشروم والبصل والصوص الباقي دوت، يعني عشان هحط عليه بقى كوبايه كريمه الطهي العاديه، هي غاليه شويه بس المره دي يعني قلت اما ايه اعملها على اصولها. وهديها تقليبه كده وهبدا بقى احط لها التوابل بتاعتها، هي برضو شويه ملح وشويه فلفل. وزي ما احنا يا جماعة شغالين على درجة حرارة هادية، بعد كده بقى هرجع شرايح اللحمة واغطي واسيبها حوالي مثلا 10 دقايق ولا حاجة، بس كل شوية ابص عليها. هنا بقى اللون افتح ليه، علشان انا لقيت ان الصوص قل قوي فرحت حاطة بصراحة نص كوباية لبن علشان تكمل سواها. وطبعا انتوا عارفين اي لحمة اي فراخ اي حاجة من الحاجات دي بتستوي في وايت صوص او لبن او كريمة او اي حاجة من دي بتبقى دايبة وتحفة. مش اكتر من 10 دقايق، هنشيلها بعد كده بقى واتفرجوا على الجمال. اولا الطعم، احنا حطينا كريمه وحطينا مشروم يعني زي بتاعه بره ويمكن احلى وانضف كمان. تاني حاجه هي موفره شويه عن بتاعه بره، طبعا انتوا عارفين الشويه دول لو جيتوا تشتروهم من بره هتشتروهم بمبلغ وقدره يعني. تالت حاجه بقى وده الاهم، سريعه جدا، يمكن في نص ساعه لانها شرايح بفتيك رفيعه كانت استوت. جنب شويه رز بقى ابيض كده ولا حتى بالعيش، حاجه كده ما تستاهلش الا بقكم، بجد حلوه قوي، لازم تجربوها وان شاء الله تعجبكم والف هنا. انا بقى اللي نسيت المره دي ان اقول لكم ما تنسوش تشتركوا في قناتي وكمان تفعلوا زر الجرس.